تعالوا بقى نستورد بعض التكستشرز، نحطها كده في الاسيتس فولدر عندنا، ونشوف من خلال التكستشرز دي هنبدأ نعمل الماتيريالز بتاعتنا اللي هنطبق الماتيريال على الاوبجكت اللي عندي. يبقى انا عشان اغير اللون والشكل بتاع شكل ايه، لا يعني عشان اغير اللون زي ما هنشوف كده بتاع الجيم اوبجكت جوه اللعبة، بحتاج حاجتين. بحتاج الايمج، الصورة اللي انا هغير بيها اللون، احط الصورة دي جوه ماتيريال، وبعدين اطبق الماتيريال دي على الجيم اوبجكت. خد بالك من حاجة مهمة جدا، ان انت لو عندك دلوقتي اكتر من جيم اوبجكت، عملت مثلا كيوب وخدت الكيوب ده كوبي وبيست 50 مرة، وبعدين طبقت على الكيوب ده ماتيريال واحدة، بتلاقي ال50 كيوب كلهم نفس الشكل. بتيجي بعد كده تغير في كيوب واحد، بتلاقي كل الكيوبز، كل ال50 كيوب اتغيروا. ليه؟ لان انت ببساطة انت دخلت جوه الكيوب، غيرت الماتيريال بتاعته، وانت مطبق نفس الماتيريال دي على نفس ال50 كيوب، فلازم كل ال50 كيوب يتغيروا. يبقى انا لو عايز اعمل ال50 كيوب، تعالى ما نتكلمش كتير، وتعالى نخش جوه الفولدر الجديد بتاعي اللي اسمه textures ده، واعمل فولدر جديد اسمه materials، او انا هسميه MATT مات. جوه الماتيريال ده هقول ايه create new، وبعدين هنا هختار ماتيريال. الماتيريال دي هقول فلور، ونشوف الفلور. ممكن اعلم هنا كده واخد اي حاجه من الحاجات دي. انا بعمل حاجه يعني على اساس ان انا واحد مش متخصص قوي في القصه دي. انت ممكن تخش على جوجل طبعا وتنزل الفلور بالنورمال ماب بتاعتها، بالهايت ماب، بالقصة الكاملة بتاعتها، بس انا هنا بعمل نوع من انواع اللي هو الكنافة شوية ان انا هطبق اي حاجة مع اي حاجة، وهنشوف ايه اللي هيطلع. تعالى كده نشوف الارضية دي ارضية كويسة. بص النورمال ماب بتاعتها، شوف حاجة كده تكون هو دي الكنافة اللي انا بتكلم عليها. طبعا لو خدت بقى الفلور دلوقتي طبقتها هنا، بتقدر بقى من التايلنج ده تتحكم انت عايز تخلي كام يعني. احنا مش عايزين نتكلم كتير، احنا هنقعد نلعب كده ونشوف النتيجة اللي هتطلع لنا. شايف انا بطبق الموضوع ده بحيث ان هو يبقى باين. وتعالى نقول مثلا ماتيريال تانية نسميها ستون. ممكن اغير الستاندر هنا، وهطبق الستون دي هنا على الكيوب. اول حاجه بتبوظ معاك لما بتتعامل مع يونيتي السكرول اب وداون بتاع الماوس. يعني انا عندي مثلا بتاع 50 ماوس معروضين للبيع قدامكم دلوقتي، بس هو السكرول اب بتاعهم هو اللي بايظ يعني. تعال نشوف كده الكيوب ده، انا عايز اخده كوبي وبيست كده، عشان العمليه دي بتضايق ناس كتير قوي. وناخد الكلام ده كده كنترول سي كنترول في، وعندي مجموعه من الستونز دي. بيجي مثلا ايه يجي يلعب هنا كده، يلاقي كلهم احمر، يقول لك ايه ده؟ طيب انا هغير الاسم وهعمله بريفاب، وايه وخلاص. المفروض ده بقى مستقل، بقى حاجة تانية.
يجي يلعب فيه يلاقيهم كلهم اتغيروا. ايوه يا عم، ما انت بتغير في الماتيريال بتاعت الستون اللي انت مطبقها على المكعب ده، ومطبقها على كل المكعبات دي هي كمان، فلازم تتغير. يعني ده شيء طبيعي. يبقى انا لازم لو انا عايز اطبق ماتيريال مختلفة، طبعا هنمسح بقى الكلام ده، اجي على الفولدر بتاع التكستشرز جوه المات، اعمل ماتيريال تانية نسميها ستون 2. لا دي مش نورمال ماب. واخد ستون 2 دي اطبقها هنا برضه. الماوس ده مشكلة في الماوس اهو. كل واحد كده بقى ليه، يعني رغم ان انا واخدهم كوبي وبيست من بعض، بس كل واحد ليه الماتيريال بتاعته. لو لعبت في ماتيريال بتاعت الستون واحد مش هتغير الستون اتنين، كل واحد هيبقى ليه شخصيته المستقلة. نلاحظ ان هنا في شفافية شوية، لكن هنا مفيش اي شفافية. ليه؟ طبعا عشان انا مغير في الماتيريال. يعني انا لو جيت هنا على الماتيريال دي وقلت له خليها شفافة، هتلاحظ ان الشفافية بقت موجودة هنا هي كمان، يعني بشكل مش واضح قوي. الموضوع ده بقى بيعتمد على الجودة بتاعة الفايلز اللي انت بتستخدمها ك كنورمال ماب. وليه النورمال ماب بتحدد الديتيلز بتاعة الستونز مثلا او حاجة زي كده. طبعا احنا هنحاول نوفر لك شوية تكستشرز كده تلعب معاهم، ولكن انت الاولى بيك ان انت تروح لجوجل وتحاول تشوف القصة بتاعة الستونز بقى، تجيب ستون مثلا او تجيب ارضيات بالنورمال ماب بتاعتها، وبتبدأ تلون الحيز اللي انت بتشتغل عليه. بس تعالى كده نخش نلعب كده ونشوف الدنيا هتبقى شكلها عامل ازاي لو اخدنا شوية كيوبس كده. تعال نخش على البلاي مود. ممكن تظبط بقى الكاميرا بما يتناسب مع الدنيا. سبيد طبعا عايزة تزيد، عشان كده احنا هنعمل حاجة اسمها الستارت سبيد. احنا مش هنسيب الدنيا كده من غير ما ايه، ما نخش على الكود نعمل عليه تعديل كده في الدرس ده. بس احنا ممكن نخش على مثلا الكيوبس دي، نعلم على اول واحد وبعدين ندوس شيفت، نعلم على اخر واحد ونعمل لهم انكلود جوه البلان. ونوصل للمين كاميرا. لا، كنترول زد، ارجع بالمين كاميرا كده شوية. طيب كده حلو. نبص بقى على الكود بتاع الموف. هنعمل هنا فلوت اسمه start speed، والفلوت ده هعمله public float. طيب هنحط الستارت سبيد دي مع مين؟ هنحط الستارت سبيد دي في هنا في الامر اللي بيحرك لي الاخ جيلي. فتعال نقول كده خلي الفي دي تبقى زائد ستارت سبيد، هو ده السطر اللي بيخليني اتحرك. تعال نرجع تاني ليونيتي ونشوف. الاول عايز اجرب وهي صفر، ان انا بمشي ولما بسيب بيقف. طيب تعالى كده نخليها تبقى 1.5. يا لهوي سريع جدا. عايزين بقى نكبر الفلور. لو كبرنا الفلور عشان احنا عاملين انكلود الكيوبس معاها، فالكيوبس كمان هي هتكبر هي كمان بالمرة. وممكن اجي بقى على الماتيريال بتاعة الفلور، يعني اعمل هنا كليك كده. احنا ممكن نسميها فلور عشان ما نلخبطش الناس. تعالى على الماتيريال بتاعتها ونصغر شوية البلاط، فنخليها بدل ما هي 100، بدل ما هي 50 تبقى مثلا 250.
لا لسه برضه خليها تبقى 1000 تاب في ممكن نخليها دي مثلا 2000. طيب تعالى نشوف كده، لو قلنا maximize on play يعني كده بقى معقول. قلنا ممكن تبقى اسرع شويه، فهنرجع تاني للستات سبيد على جيلي، نخليها تبقى 5 من 1000 5 من 100.